سؤال 1. نكمل عملية التجاوز. الجواب 1. نتخلى على التجاوز. الجواب 2. سؤال 2. على بعد 1000 متر الإشارات الطرقية كتعلمني على أني عندي الحق في التجاوز. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. سؤال 3. غادي ندور على اليسار عند ملتقى الطرق اللي جاي، غنعطي حق الأسبقية اللي جايين من اليمين. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. سؤال 4. في هاد الطريق الجبلية نقص من السرعة. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. من الواجب عليا نوقف أنا الأول. نعم، الجواب 3. لا، الجواب 4. سؤال 5. في هذا المكان يمكن لي نوقف لبعض الوقت وأنا مخلي الأضواء مشعولة. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. وأنا طافي الأضواء. نعم، الجواب 3. لا، الجواب 4. سؤال 6. كنمشي بسرعة 70 كيلومتر في الساعة، يمكن لي نخلي مسافة أمان ما كتقلش على 40 متر. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. 70 متر. نعم، الجواب 3. لا، الجواب 4. السؤال 7. قطعت مسافة كبيرة وما بقى لي إلا 50 كيلومتر باش نوصل. كنحس بالتعب ومن الأفضل نسرع باش نوصل في أقرب وقت. الجواب 1. نكمل السير وأنا راد البال. الجواب 2. نوقف باش نرتاح. الجواب 3. سؤال 8. الإشارات كتشير الوجود منفذ ديال الإغاثة. الجواب 1. مركز ديال الإغاثة. الجواب 2. طفاية ديال العافية. الجواب 3. مكان التوقف. الجواب 4. السؤال 9. يمكن لي التجاوز؟ نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. السؤال 10. غادي ندور على اليسار، غادي نعطي حق الأسبقية اللي جايين من اليسار، الجواب 1. اللي جايين من اليمين، الجواب 2. اللي جايين من القدام، الجواب 3. ما غاديش نعطي حق الأسبقية، الجواب 4. السؤال 11. يمكن لي نتجاوز الحافلة؟ نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. السؤال 12. في هذه الحالة أنا في الوضع المناسب باش نكمل السير للقدام. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. ندور على اليسار. نعم، الجواب 3. لا، الجواب 4. السؤال 13. في هاد الهبطة نقوم بالحصر. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. يمكن نمرر المستوى 0 من مستويات السرعة. نعم، الجواب 3. لا، الجواب 4. السؤال 14. يمكن لي نتجاوز العربة الأولى. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. السؤال 15. كنمشي بنفس سرعة الشاحنة، نكمل السير للقدام ثم ندمج في حركة السير. الجواب 1. نقص من السرعة ونعطي حق الأسبقية. الجواب 2. السؤال 16. يمكن لي التجاوز؟ نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. السؤال 17. في هذا النفق اللي كيتواجد خارج التجمع السكني يمكن لي نمشي بأضواء الطريق. الجواب 1. بأضواء التقابل. الجواب 2. بأضواء الوضع وحدهم. الجواب 3. سؤال 18. تناول بعض الأدوية يمكن له يتسبب في الزيادة في وقت رد الفعل. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. سؤال 19. يمكن لي نوقف في هذا المكان إلا بقيت داخل السيارة. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. سؤال 20. يمكن التعب ينقص من وقت رد الفعل. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. سؤال 21. يمكن لي نشعل أضواء الوضع وحدهم. الجواب 1. أضواء التقابل. الجواب 2. أضواء الطريق. الجواب 3. أضواء الضباب الأمامية. الجواب 4. سؤال 22. الإشارات الطرقية كتعلم على حركة السير في الاتجاهين بزوج. الجواب 1. على أن التجاوز ممنوع. الجواب 2. مسار مكرر. الجواب 3. سؤال 23. نعطي حق الأسبقية للسيارة البيضاء. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. سؤال 24. هاد الشاحنة كتمشي بسرعة 60 كيلومتر في الساعة. يمكن لي نتجاوز. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. سؤال 25. في ملتقى الطرق اللي جاي من الواجب عليا نعطي حق الأسبقية اللي جايين من اليمين. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. سؤال 26. يمكن لي نشعل مؤشر تغيير الاتجاه ديال اليسار باش نقوم بتجاوز هاد الشاحنة. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. سؤال 27. باش نسهل عملية اندماج الشاحنة في حركة السير نحاز المسلك ديال الوسط. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. السؤال 28. كنسوق بسرعة 40 كيلومتر في الساعة، يمكن لي نقرب من هاد السيارة؟ نعم، جواب 1. لا، جواب 2. السؤال 29. يمكن لي السير بأضواء الوضع وحدهم؟ الجواب 1. بأضواء التقابل؟ الجواب 2. بأضواء الطريق؟ الجواب 3. بأضواء الضباب د الخلف؟ الجواب 4. السؤال 30. التجاوز كيصبح مسموح به ابتداء من لافتة؟ الجواب 1. على بعد 400 مترو؟ الجواب 2. كيمتد على مسافة 400 مترو؟ الجواب 3. السؤال 31. يمكن لي نتعرض لعقوبة الحبس إلا قمت بالفرار بعد ما تسببت في حادثة مادية؟ نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. حادثة جسمانية؟ نعم، الجواب 3. لا، الجواب 4. السؤال 32. بعد هاد اللافتة يمكن لي السير بسرعة 80 كيلومتر في الساعة؟ نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. بسرعة 90 كيلومتر في الساعة؟ نعم، الجواب 3. لا، الجواب 4. السؤال 33. العربات اللي في الخلف غتقوم بالتجاوز، نشد اليمين؟ الجواب 1. نقص من السرعة؟ الجواب 2. نحافظ على نفس السرعة؟ الجواب 3. نزيد في السرعة؟ الجواب 4. السؤال 34. كيتواجد منفذ الإغاثة قرب المكان اللي متواجد فيه؟ الجواب 1. على بعد 150 مترو؟ الجواب 2. كاين من جهة اليمين؟ الجواب 3. من جهة اليسار؟ الجواب 4. السؤال 35. ندوز قبل العربة البيضاء؟ نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. قبل العربة الزرقاء؟ نعم، الجواب 3. لا، الجواب 4. سؤال 36. السيارة كتمشي بسرعة 70 كيلومتر في الساعة. يمكن لي القيام بالتجاوز؟ نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. سؤال 37. يمكن لي التجاوز؟ نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. سؤال 38. الهبطة الخطيرة كتبدا على بعد 150 متر. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. كتمتد على مسافة 400 متر. نعم، الجواب 3. لا، الجواب 4. سؤال 39. يمكن لي نتبع العربة اللي كتجاوز؟ نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. سؤال 40. يمكن لي نكمل السير بأضواء التقابل مشعولة. الجواب 1. من الواجب نغير الأضواء الطريق. الجواب 2.